our Madrasa Sunday Islamiyat Quran classes. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وضبروا ألف ذال بالإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Okay, just revise your time. الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة تكره وبالآخرة هم يوقنون. ما شاء الله. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رادو بش شروع ونك ألف بش نون دو بش وذو good كاف بش تاب بش بادو بش بن كتو good رابش سين لام دو بش روسو رادبر جيم بش لام دو بش راجو. MashaAllah. When we go to the toilet, before we go to toilet, we say the dua. Dua is Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith. Which step we put in the toilet? Left step. MashaAllah, tabarakallah. Okay. When we come out from the toilet, say the dua. What is dua? غفرانك شكرانك. According to one hadith, غفرانك الحمدلله. شكرانك أيضا ما في مشكلة. Okay, to say غفرانك شكرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Which step we are putting outside? Right. Good boys, good girls. MashaAllah, tabarakallah, taqabbalallah. Whenever we want to do something, we do which way? Our Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam way. So when we come to masjid, first of all, what we do? We come to masjid and say the dua, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Which step we put in the masjid? Right step. Good boys, good girls. MashaAllah, tabarakallah. When we leave the masjid, go out from masjid, which dua we say? Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatik. MashaAllah. Which step we putting? Outside? Left. Good boys, good girls. هو الذي خلق لكم ما
Good. لهم ما في الأرض جميعا. جميعا ثم استوى إلى السماء. إلى السماء. إلى السماء فسواهن. Go next. سبع سماوات. وهو بكل شيء عليم. Good. شيء عليم. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. أولئك يؤمنون به. ومن يكفر. فارapishfur. If you say yakfuru, this means fapishfu, rapishru. But this is farapishwi, connecting together. Farapishfur. ومن يكفر به فاء فاذر فاء ألف بشؤ. هم ما شاء الله. عين صاد ظو جيم فا ذال. توفيق ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة لهم عذاب عظيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم.
حي على الصلاة حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح حي على الفلاح لا إله إلا الله. الله أكبر الله الله أكبر أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السيد دعاء اللهم رب هذه والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. For prayer. طيب الله أكبر. سبحانه وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده ربنا. الله أكبر. سبحان ربي طيب الله أكبر. التحيات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله تبارك الله تقبل. Jazakallah for watching. Please like, subscribe and comment.